عليكم السلام أحبتي. هذه الحلقة رقم 787 في الحج الصوفي، وعنوانها استنكاف الصوفية من التوجه للكعبة في الصلاة. ده أول حاجة من مشاعرهم نحو الكعبة. يقول ابن عربي: اتفق المسلمون على أن التوجه للقبلة شرط من شروط صحة الصلاة. ويقول: ولولا أن الإجماع سبقني في هذه المسألة لم أقل أنه شرط. يعني قال لك المسلمين اتفقوا أن الناس تتوجه في الصلاة إلى الكعبة. أنا يعني لو مش سبقوني أقول لك لا مش شرط. يعني إذا هو كلامه بحكاية اتفق المسلمون والإجماع يوحي بقى بأن الكعبة التوجه إليها جاء من الإجماع فقط. لا طبعا، التوجه إلى الكعبة ومن حيث خرجت فولي وجهك شطر المسجد الحرام، ده يعني آيات قرآنية تكررت في سورة البقرة، يعني في الآية 144 و 149 و 150. والنبي عليه السلام طبق ذلك، وكان قبل هذا الصلاة من ملة إبراهيم، وكانوا يتوجهون نحو الكعبة في الصلاة. الشعراني في العصر المملوكي، وهو يعني من كبار الصوفية، شهد العصر المملوكي وكان أكبر فقيه صوفي في العصر العثماني. يتابع ابن عربي فيقول وسمعت سيدي علي الخواص رحمه الله يقول: لا، الانصراف عن الصلاة إلى أي جهة شاء خاص بالأكابر الدائرين مع الأمر لا مع العلل، فإذا رجح الشارع يعني المشرع بقعة قلدناه في ذلك ونسخنا ما في عقلنا. وتأمل لو قال إنسان أن بقعة الكعبة كأحد البقاع لا شرف لها من غيرها، كيف يخطئه المسلمون كلهم؟ علي الخواص ده كان والي صوفي وأمي، لا يقرأ ولا يكتب، لكن هو الشعراني جاب الكلام بتاعه كله وحطه على قفا علي الخواص، وقال سيدي علي الخواص، وعمل حتى كتب ونسبها إليه زي كتاب اليواقيت والجواهر. المهم هنا ان الاخ علي الخواص بيقول لك يعني ان ممكن جدا يعني انت تنصرف عن الصلاه الى اي مكان تاني، وده شان الاكابر يعني الاولياء الصوفيه. يعني ممكن الولي يتجه نحو اي حاجه، وخصوصا بقى نحو القبور المقدسه بتاعته. لكن المضحك ان اقول لك ايه، ولو قال بقول لك قلدناه في ذلك ونسخنا ما في عقلنا. يعني كما لو ان التصوف قائم على العقل، التصوف قائم على قلة العقل وليس العقل. التشكيك الصوفي ضد اتخاذ الكعبة قبلة يحركها حقد صوفي دفين ينقم على الكعبة أن تكون دون الولي الصوفي محل تجاه الناس. يعني هو بيكرهوا الكعبة لأن الناس بتتوجه إليها بالصلاة، هم عايزين الناس تتوجه إلى الولي الصوفي، عايزين يتوجهوا إليه بالصلاة لأنه هو عندهم هو المقدس. أبو العباس المرسي اللي في بتوع الإسكندرية يقول لك سيدي مرسي أبو العباس، بيقول لك: لو كان الحق سبحانه وتعالى يرضيه خلاف السنة لكان التوجه في الصلاة إلى القطب الغوث أولى من التوجه إلى الكعبة. يعني في نظره ان هو التوجه الى القطب الغوث ده اولى من التوجه الى الكعبه في الصلاه. الجماعه الشاذليه يعني ابو الحسن الشاذلي علي بن عبد الجبار ابو الحسن الشاذلي وتلميذه ابو العباس المرسي، وبعدين بعد كده ابن عطاء السكندري، كانوا يحتكرون لانفسهم القطبيه. يعني يقول لك احنا نحن الاقطاب، وبيسالوا في الموضوع ده كتير قوي ويتكلموا فيه كتير قوي. وبالتالي بقى لما يقول لك يعني بدل ما تتجه الى الكعبه في الصلاه، يا اخي ما انت عندك القطب الغوث موجود. وخباب بحكايه القطب الغوث دي، يعني القطب الغوث اللي هو يستغيث به الناس فيجي الحقني يا ابو الحسن يا شاذلي، يروح ابو الحسن الشاذلي من غير باسبور ومن غير طياره يروح جاي. طبعا ده كلام بقى يعني يعني ما اقولش يعني عديم العقل وعديم الايمان. ابن عطاء في كتابه لطائف المنن
اللي كتبه مناقب المرسي والشاذلي يقول إيه؟ وأخبرنا الشيخ نجم الدين أيضا قال لي شيخي إذا لقيت القطب فلا تصلين وهو وراءك. يعني اوعى إذا لقيت القطب مش تسيبه وتديله قفاك، لا ما تصليش وهو وراك، لا يعني إذا لا ما صلي ناحيته هو. إذا كان في ناحية الشرق صلي ناحية الشرق، توجه ناحيته. إذا كان في الغرب يبقى ناحية الغرب، لكن القبلة لا. إذا لقيت القطب فلا تصلين وهو وراءك. فجئت يوما إلى العباس، إلى أبي العباس اللي هو أبو العباس المرسي وهو الإسكندرية عند صلاة العصر، فلما دخلت عليه قال: أصليت العصر؟ قلت: لا. قال: قم فصل. وفي المكان الذي فيه إيوانان قبلي وبحري، وكان الشيخ جالسا في البحر، فلما قمت لأصلي ذكرت ما قاله شيخي: إذا لقيت القطب فلا تصلين وهو وراءك، وعلمت أن إذا صليت كان الشيخ وراء ظهري، فأقام الله بقلبي حاله. يعني ربنا راح جاي وحطت الشيخ جوه قلبي. وقلت: حيثما كان الشيخ كانت القبلة. فتوجهت ناحية الشيخ وأردت أن أكبر، فقال الشيخ له أبو العباس المرسي: لا، هو لا، يعني عيب، ما يصحش. يعني أبو العباس المرسي بيعلم أسرار القلوب، وشاف إن ابن عطاء السكندري قال له: لا لا، عيب يا ابن عطاء، لأن ذلك يخالف السنة. المهم أن هو هنا الصوفية كانوا يستنكفون من التوجه للكعبة في الصلاة، وعندهم أن الأحق بأن يتوجه إليه في الصلاة هو الولي الصوفي. هذا كله هجص في هجص في هجص. أهلا وسهلا بكم أحمد إبراجكم على القرآنية، وفي قناة أهل القرآن، وفي موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بالشير واللايك، وعليكم السلام.